ليلة نادي ومنين اجيب النوم وين العيني. الله الله. لا ليلي الناس الله. لا تغمض العين، تاهي الفكر والراي يا ابني رحت وين. وانا تعبت برباك تدري الريبة دين، وافيني حق رباي يا ظنوة حسين. ليلة نادي ومنين اجيب النوم العيني. افلح من صلى على محمد وآل محمد. أحسنت، اللهم صل على محمد وآل محمد. بوركته حسن مرتضى، طيب الله لك الأنفاس. أنا مستغرب يا الله، كنت مستغرب سيد رفعت ما كابس لحد الآن. شنو هذا الهدوء، شنو هذه التلقائية، شنو هذا الحزن والتعبير، فد شيء جميل.